السلام عليكم صحباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي على اليوتيوب ريوسات زاهيه. اليوم جيت وجبت لكم وصفه بزاف بنينه كيما العاده، واللي هي البطبوط. يجي خفيف وبنين وهشيش. خبي عندك الفيديو حتحتاجيه في الشهر الكريم. صلوا على رسول الله. ونبداو المقادير وطريقه التحضير عليه افضل الصلاه والسلام. هنا جبت في الاناء تاع البيتخا، درت فيه 150 غرام تاع الماء، ودرت فيه 250 غرام فرينه، درت فيه 50 غرام تاع سميد رطب، ملعقه تاع زيت، عفوا ملعقه عسل، ودرت فيه ملعقه خميره الخبز الفوريه تكون كبيره، وضربت ملح ودرت فيه الملح، وخليت البيتخا تاعي يدور. نخليه على فيتاس قليل، ومن بعد نزيد له الفيتاس، ومن بعد كي نشوفوا كيما راكم تشوفوا صحباتي. هنا عندنا الفرينه كلي تشرب لنا بزاف، نزيدوا قليل من الماء ونخلوه يزيد يضرب ببيان. خلوه يضرب مليح مليح صحباتي. ديروا لايك وديروا اشتراك في القناه باه يوصلكم كل جديد وتعم الفائده. مام لي اصحاب المشاريع تنجمي تخدميه عادي مع المملحات، اللي رانا نخدموها للاعراس والمناسبات كيما عودتكم زاهيه دائما. تجيب لكم غير اصحاب المشاريع حتى نتحصل على عجينه كيما راكم تشوفوا، تكون طريه وتكون تتلاصق في اليد. نحوها من البيتخا تاعنا صحابتي. هنا من الاحسن يكون بيتخا بيجي خفيف وهشيش وما يجيش كامل معجن. تبعوا الخطوات تاع زاهيه فقط. بعد ما نعجلت لي مليح كيما راكم تشوفون، تحصل على عجينه تكون طريه تتلاصق في اليد. نغطيها ونخليها ترتاح ساعه. كيما شفتوا صحباتي انا درت لي حوالي 200 غرام تاع الماء، ومن بعد نوزنها 40 ولا 30 غرام. نتوما وتتحكموا في الوزن تاعكم، سورتو الا كنتي هكا دايرتها وكنتي باغيه تبيعيها. من بعد نخلوها نكملوا الوزن تاعنا. نجيبوا شويه سميد الرطب اللي درنا منه داخل في العجينه، ونديروا كيما راكم تشوفوا ديبول صغار، ومن بعد نبداو نفتحوا فيهم على سمك ما يكون حوالي هكاك 1 سنتيم. ومن بعد نخلوهم يخمروا. بعد ما خمروا لنا نكونوا حمينا المقله تاعنا او الطاجين. انا طيبتهم هنا في الطابونه بيطيبوا شباب. شوفوا صحباتي هنا بعد ما طابوا لي اني نقلب فيهم على نار متوسطه. ومن بعد انا طيبتهم بزوج اشكال. من الاحسن طيبوهم في الطابونه. انا طيبتهم هنا في الطابونه في المقله هذه، ومن بعد نقعدوا نقلبوا فيهم. ومن بعد شوفوا صحباتي كي يجي خفيف ويجي هشيش. انا كنت هنايا طيبت الدجاج مكعبات مع البصل، وعندي ثانيك فرماج طاري، وعندي ثانيك لاصوص اللي كنت شاركتها معاكم من قبل، كاس كريم فريش مع كاس فرماج مبشور تاع بيتزا. ونعمرهم ونديروهم بهذه لاصوص. رافقتهم هذه لاصوص تجي بزاف هايله كيما راكم تشوفوا صحباتي. وانا هنايا قدمته مع الشربات اللي كنت شاركت معاكم الفيديو سابقا. بقى غير نقول لكم مع السلامه.